الشاي. لحظة. يا استاذ. لحظة. صرت شاربة 4 قهوة و3 تشربي سم الهاري، عم تنزل الأفكار على راسي، هلا نزل اللحن على راسي، بتوقفينا؟ يا عم إلي 6 لحظة بس تنقول الدو بس. إلي 6 ساعات هالدو مش عم تعرف تقولها. أهلا وسهلا فيكي، أنا مبسوط فيكي. الحقيقة أنت فنانة. انت والله بس بتطلع فيك بحسك الواحد انك انت حتصدحي بعالم الفن. عن جد؟ ايه، صوت وشكل والحمد لله بدي اعمل منك فنانة صاعده. عن جد يا استاذ شادي بدي اقول لك شيء، انا مش شكل، نسيت الشكل، انا مش مثل هول المطربين، انا صوتي كثير كثير حلو، عندي خامة كثير حلوة. ماما والبابا قالوا لي انا صوتي كثير. ابوك اللي قال لي، ابوك قال لي عندها صوت خامة مش موجودة، خامة الواوي في ليلة السقعه، يعني بيطلع صوت ايه شيء شكلي حتكسر الدنيا. لا انا بال concert. لا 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 لا، لك شغله، انا ابوك بحبه كثير، هو من فانزاتي. عن جد؟ بيحضر كل حفلاتي على الرصيف. على الرصيف؟ على الرصيف طبعا. رصيف؟ على كل حال انا شايفك فنانة، رح اعمل لك ديو، يعني مثل ما عمل نوال الصخبي وهذا الفنان الجديد المهضوم هيك وائل كفوني. وائل كفوري؟ هذا هو وائل كفوري. هيدا جديد؟ عنده صوت. هيدا اهم مطرب بلبنان واحلى مطرب. اذا بتريدي قدام شادي الالحان ما بتقولي اهم مطرب، انا اهم واحد، بس كلهم بيحاربوني، كلهم بيحاربوني، ما بخلوني بين على التلفاز. هن بينوا بس انا لا. شو بيفرق عني وائل كفوري؟ شو بيفرق عني؟ جمال ما في مثلي، لك اناقة، لك شياكه ما في، صوت عندليب. انا اذا قلت اليوم خميس، نهار السبت المقبل بخلص. شو طبعا بس عم بيحاربوني. عم بيحاربوك لانه صوتك هيك. هذا اللي عم بتقول يعني وائل كفوني بيتصل فيي كل ليلة، ما بيهمني شو ما بيهمني، كل ليلة بده يروح معي يعمل حفلات معي انا بالامارات وزنجبار وساحل العاج. وائل كفوري بده يعمل؟ طبعا. شو اسمك؟ انا اسمي دولي. ما بيهمني، انت اسمك شو؟ دولي. ما بيهمني، انت اسمك شو؟ انا اسمي دولي. انت اسمك دولي؟ شو اسمي هذا؟ شو جاي ماركة هو ما؟ لا انا ما في طني، لا رح خلي لك لحظة، رح اعمل لك اسم سميه دادي. دادي؟ ايه دادي، بصير شو فرقتنا اسمها؟ شادي ودادي. ايه ما تجني. شادي ايه ودادي. سمعك غنية. حبيت. معك. شكلنا مبلشين صح، عن جد انت استاذ، عن جد انت فنان، عن جد انا عرفت لوين. انا محضر لك اغنية اسمها انا قلبي لما يشوفك بسرعة بدق. واو حلو. ايه اسمعي اسمعي بدك تتخيل. انا قلبي لما بيشوفك بسرعة بدق، وكفوفي لو لمسوا كفوفك من الفرحة بيطق، حبك جنني يا صبية وسكرني بالكب النية، بشوفك بتزوغل عيني وباكلها عزق، أنا قلبي لما بيشوفك بسرعة بيدق. هلا هون انت بتفوتي معي، بتفوتي معي هلا دغري مثل نوال صخبي، دغري بتفوتي شو بتقولي لي؟ انت يا شادي مجنني، هذا صوتك انت، ها؟ انت يا شادي مجنني، انت يا شادي. يا صوتي. وحياة اولادي بتفهمني، وحياة اولادي، وبدك بكي، هون بدك يكون في بكي. ليش انا رايحة على دفن؟ ليه بدي ابكي؟ بدك تعطي احساس. احساس شو؟ بدك تعطي احساس، نحن كيف بدنا نبيع؟ بدك تعطي احساس للعالم، بس بدها تسمع الغنية بدها تبكي، بدها تنفجر، بدي العالم تحكي بالغنية ليل نهار، عم تحكي جد للعالم، يلا غنية. ولك احساس اللي ياخدك، انت مطرب انت؟ انت ما بتفهم بالطرب. اذا بدي عان فيك دادي انت. دادي؟ بدي عان فيك روح دادي. كبه لهيدا اذا بتريدي يلا معي. روح كبه. بلا روح لاقي شيء ثاني تعمله. لك اذا انا عملت انا وياكي ديو والله بالسهرة بنطلع 100 زولار، صدقيني 100 زولار، 50 و50. لك روح حتى رح لك انا جاي اعمل مطربه 100 دولار، لك انا علي ضيعت وقتي معك، اصلا انت ما خصك بالطرب وما خصك بالالحان. 75 25 يا اختي، بتاخذي 80 باخذ 20 دولار، 90 ب 10 دولار يا اختي، اعطيني بس حق الميات. اهلا اهلا، ناس بتزقف، ناس بيقدروا فني، هو الناس اللي فنوا ما بيقدروا فني. واسمها دادي والله نقشت براسي اغنية جديدة على السوق وانا مشيتك دادي قلت لها شطة بطة، هيدي ما حدا سمعها. بوصل.